والله ملينا من شوربة العدس، يوميا شوربة عدس برمضان. هم انتم مثلنا مليتوا لو مستمرين على شوربة العدس؟ لو والله شلتوها من السفرة. المهم هنا حبينا نسوي شوربة مختلفة، شوربة يعني بالخضروات وطيبة، سووها بالمطاعم. هنا حمسنا، خلينا زبد وبصل وجزر، حمسناه كل زين وضفنا له 4 خواشيك طحين. هنا ينضاف له مي اللحم اذا اكو عندكم، او مي سوب دجاج عادي. فضفنا له هنا همنا، او كريمة الطبخ اذا كانت موجودة. هنا كان احنا ما متوفرة هاي المواد كلها، بس حبينا نسوي شوربة مختلفة. ضفنا له هنا ماجي، فلفل اسود، بابريكا اذا اكو، هم كذلك تنضاف لها كمون شوي، يصير كلش كلش طيبة. هنا جانسنا كل المواد راح تصير هنا كبة حمراء، وهنا مسوي تبسي دجاج، يعني ورا ما يصير هيجي نذبه بالفرن. شوفوا هاي هنا جهزت الشوربة وصارت شكلها كلش حلو. مع السلامة وباي باي.